Hai guys, kembali lagi di channel Siva. Hari ini kita mau makan bubur tanpa minum satu kali suap. Cuma terlihat sendoknya doang. Makan sedikit dulu ya guys. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين Ini aku أنعمت pakai sekutir ya. عليهم غير المغضوب Udah nih عليهم رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون